السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم في فيديو جديد من قناة خيط وإبر على اليوتيوب. معكم ريري فاروق. النهاردة إن شاء الله هنتعلم طريقة عمل غرزة الوافل، وهي من الغرز الشتوي الجميلة جدا. تنفع نعملها بطانية أو البيبي، بلوفر أو بلوزة سواء للرجال أو النساء. ممكن نعمل بيها طاقية أو كوفية. النهاردة إن شاء الله هنتعلم طريقة عمل الغرزة وتتدربوا عليها كويس، لأن هنعمل بيها مشاريع مختلفة إن شاء الله الفترة اللي جاية. تعالوا نشوف هنعملها إزاي. علشان نبدأ غرزة الوافل هنحتاج عدد غرز يقبل القسمة على 3 زائد 2. فهنعمل عقدة البداية وهنشتغل مضاعفات العدد 3. هنعمل 24 غرزة، 3 في 8 ب24، وبعد كده هزود سلسلتين. فكده 1 2 3 4 5 6. كده اشتغلت 24 غرزة سلسلة. بعد كده بقى هزود غرزتين سلسلة وهدخل في الغرزة ال24 اللي اشتغلتها، واشتغل غرزة عمود بلفة، وهشتغل فوق كل غرزة بعد كده غرزة عمود بلفة. علشان نطبق الغرزة دي لازم يكون عندنا فكرة بغرزة العمود بلفة والعمود الأمامي وغرزة السلسلة طبعا بالشكل ده. كده اشتغلت غرز عمود بلفة فوق كل غرزة غرزة. بعد كده هرتفع سلسلتين وهشتغل في نفس مكان الارتفاع غرزة عمود بلفة. بعد كده هشتغل غرزة عمود أمامي في تاني غرزة على طول بعد سلاسل الارتفاع من السطر السابق بالشكل ده. بعدين غرزتين عمود بلفة في الغرزتين اللي بعدهم، غرزة عمود أمامي، وبعدين غرزتين عمود بلفة، والغرزة اللي بعدهم غرزة عمود أمامي، غرزتين عمود بلفة، بالشكل ده. وهنكمل بالتبادل غرزة عمود أمامي غرزتين عمود بلفة لحد نهاية الدور. خلصت السطر كله كده بالتبادل غرزتين عمود بلفة غرزة عمود أمامي. وصلت لآخر غرزتين في السطر عندي، هشتغل الغرزة اللي قبل الأخيرة غرزة عمود أمامي زي ما عملت في بداية السطر، وانهي السطر بغرزة عمود بلفة. يبقى بدأنا السطر بغرزة عمود بلفة وعمود أمامي، ونهيناه بغرزة عمود بلفة وعمود أمامي زي ما احنا شايفين كده. بعد كده علشان نبدأ السطر الثالث هنرتفع سلسلتين وهنلف الشغل للجهة التانية، وهشتغل غرزة عمود بلفة، ودي هتكون ثابتة معايا على طول في بداية ونهاية السطر غرزة عمود بلفة. بعد كده في الغرزة التانية هشتغل غرزة عمود بلفة. يبقى بدأنا السطر بغرزتين عمود بلفة. سلاسل الارتفاع دي مش محسوبة دايما معايا من العدد. الغرزة التالتة هشتغلها غرزة عمود أمامي. الغرزة الرابعة غرزة عمود أمامي. بعد كده هشتغل غرزة عمود بلفة عادي، وبعدين غرزتين عمود أمامي، بعدين غرزة عمود بلفة، بعدين غرزتين عمود أمامي، غرزة عمود بلفة. يبقى بنشتغل بالتبادل
غرزتين عمود امامي، غرزة عمود بلفة، غرزتين عمود امامي، غرزة عمود بلفة، عكس ما كنا بنعمل في السطر السابق. خلصت السطر كله زي ما احنا شايفين كده، وصلت لاخر غرزتين في السطر. هشتغل اخر غرزتين عمود بلفة، بعد كده هرتفع سلسلتين وهلف الشغل للجهة التانية، وهكرر السطر التاني. هشتغل الغرزة الثابتة بتاعتي غرزة عمود بلفة في نفس مكان سلاسل الارتفاع، وبعد كده هشتغل غرزة عمود امامي، غرزتين عمود بلفة، بعدين غرزة عمود امامي، غرزتين عمود بلفة، بالشكل ده لنهاية الدور. وصلت هنا لاخر غرزتين في السطر. بعد ما اشتغلت غرزتين عمود بلفة هنهي السطر بغرزة عمود امامي وغرزة عمود بلفة في اخر غرزتين، بالشكل ده. بعد كده هرتفع سلسلتين وهنكرر السطر الثالث اللي هو عبارة عن غرزة عمود بلفة في بداية السطر، كمان غرزة عمود بلفة في تاني غرزة، وبعدين هشتغل غرزتين عمود امامي في الغرزة الثالثة والغرزة الرابعة، وبعد كده اشتغل بالتبادل غرزة عمود بلفة وغرزتين عمود امامي، غرزة عمود بلفة، وبعدين غرزتين عمود امامي. بالشكل ده زي ما احنا شايفين. واضح عندي هنا شكل الغرزة من الظهر، وهنا شكلها من الامام، شكل مربعات الوافل زي ما احنا شايفين. هنكرر بعد كده بقى لنهاية الدور. هنقفل السطر بغرزتين عمود بلفة زي ما بدأناه بغرزتين عمود بلفة، وبعد كده هنعمل السطر اللي بعده. زي ما قلت لكم هي عبارة عن تكرار سطرين بس. تطلع معايا في النهاية بالشكل اللي احنا شايفينه ده. غرزة جميلة جدا وسهلة، نقدر ننفذ بيها زي ما قلت لكم حاجات كتير. ده شكلها من الامام وده شكلها من الخلف زي ما احنا شايفين كده. غرزة بسيطة جدا وسهلة، ان شاء الله هتعجبكم وتدربوا عليها علشان هنعمل بيها مشاريع مختلفة من خلال الفيديوهات الجاية ان شاء الله. بشكركم جدا جدا على المتابعة، وبتمنى يكون الشرح كان سهل وبسيط عليكم. وللي بيتابعوني لأول مرة برحب بيكم، ولو عاوزين يوصلكم جديد فيديوهاتي أول ما انزلها ادخلوا على اليوتيوب قناة خيط وإبرة ريري فاروق، واضغطوا على كلمة اشتراك أو سبسكرايب تحت الفيديو، كمان على رمز الجرس عشان يوصلكم إشعار بكل جديد. وتابعوني من خلال جروب وصفحة القناة على الفيسبوك وعلى الانستجرام، وهتلاقوا كل اللينكات دي في صندوق الوصف تحت الفيديو. وانتظروني إن شاء الله فيديوهات جديدة تانية، والسلام عليكم ورحمة الله.